صبر نقولك واحد الحقيقة غادي تصدمك. موراها انت قرر واش تكمل الفيديو حتى الاخير ولا تحبس. الا كنتي من مدمني السرعة، الوجود ديالك معنا عارفو ماشي بالسهل عليك، ويحسسك بشوية ديال الملل، خصوصا الا ما لقيتيش المعلومات اللي كتقلب عليها بشكل سريع. انا فاهم الشعور ديالك، حتى انا مريت من هاد التجربة اللي خلاتني نبعد على اي حاجة فيها مجهود او ما كتعطينيش احساس بالسعادة بسرعة. لكن للصالح ديالك خاصك تتبع معنا الفيديو باش تفهم اش كيطرالك دابا في اللاوعي ديالك، وعلاش ما بقيتيش تقدر تصبر على بزاف د الحوايج في حياتك وتستمتع بهم، مثل القراءة، الرسم كما كنا في الطفولة ديالنا، خصوصا الجيل اللي ما عصرش التكنولوجيا، وكيفاش ترجع للطبيعة ديالك بعد ما عرفتي باللي السرعة خلاتك ما ديرش بزاف د الحاجات في حياتك كما يجب، وبالتالي صعيب تلمس واحد التطور في حياتك. في البداية نجاوبوا على شنو هو إدمان السرعة. إدمان السرعة ماشي غير أنك كتبغي كلشي يكون سريع، بل هو أن دماغك ولا ما كيستحملش البطء. ما بقاتش عندك القدرة تستمتع بحاجة بسيطة، تصبر على واحد الهدف ولا رغبة، وكذلك كيحرمك من أنك تعيش اللحظة. الراحة ديالك ولات مبنية على كل ما هو قصير وسريع. على سبيل المثال، فيديوهات القصار، سكرول، أو حاجة جديدة كل ثانية. وبشكل أعمق، إدمان السرعة هو حالة نفسية وعصبية كيولي فيها الدماغ ديالك متعود على التحفيز السريع والمستمر. العقل ديالك كيخدم بنظام المكافأة الريورد سيستم، وكيعتمد بزاف على مادة كيميائية سميتها الدوبامين. والدوبامين هو مزيج ديال الإحساس المتعة والتحفيز. إدمان السرعة ما جاش بالصدفة، راه نتيجة بيئة كاملة كتدفع الدماغ ديالك باش يتبدل للصالح ديال واحد التجارة بدات مع ظهور السمارت فون، أي الهواتف الذكية. بدون ما نذكر الأسماء، راه كلنا عارفين هاد التطبيقات في حياتنا، وهي مصممة باش تخليك تبقى أطول وقت ممكن، وتعطيك محتوى بلا نهاية، وكذلك تبدل لك الأحاسيس ديال كل ثواني معدودة. يعني ما كتعطيكش فرصة تفكر ولا تمل. كل مرة كتاخد ضربة دوبامين صغيرة وسريعة، مثل إدمان الممنوعات. ومع الوقت العقل ديالك كيتعلم المتعة خاصها تكون فورية. كذلك كاين سبب أعمق من التكنولوجيا، حيث بزاف ديال الناس ما كيهربوش غير للسرعة، بل كيهربوا من الإحساس بالفراغ. منين كتكون بوحدك كيولي التفكير بزاف. يمكن لك تشوف حلقة حطيتها على هذا الموضوع باسم التفكير الزائد. كذلك كتحس بالقلق وبعدم الرضا، فكتستعمل السرعة كهروب باش تشغل بالك من التفكير. كتبقى منشغل في السكرولينج أو مشاهدة ستوريات، ريلزات أو ما شابه ذلك. أيضا الخوف من المواجهة، لأن المتعة البطيئة بحال القراءة، التعلم أو تطوير النفس كيتطلب مواجهة حقيقية، مثلا تواجه راسك بالحاجات اللي مازال ناقصين في الشخصية ديالك، أو أنك ماشي في المستوى اللي بغيتي، وهذا الشيء كيكون صعيب. فالعقل كيختار الطريق الأسهل، أي الهروب للمتعة السريعة. وكذلك الإدمان ديال السرعة ما جاش بشكل فوري أو في المدى القريب، بل كيوقع بالتدريج، خطوة بخطوة، حتى كيتبدل دماغك بشكل كامل. كل شيء في الأول كيبدا بحاجة عادية، فيديو قصير، شوية ديال سكرولينغ في التطبيقات الخاصة، دقيقة ولا جوج ديال الترفيه، ما كيبان حتى مشكل، كتقول مع راسك غير كرتاح شوية. لكن كل مرة كتعاود نفس السلوك، مرة جوج 10، دماغ ديالك كيولي يسجل باللي هادشي كيعطيني متعة وسهلة. ثم كيجي التعود، هنا كيوقع التحول الحقيقي. العقل ديالك كيولي متعود على السرعة، يعني خاصو محتوى سريع، خاصو تبديل مستمر، خاصو تحفيز دائم، وكيولي هادشي هو النورمال بالنسبة ليه. في الأول كنتي كتكتفي بفيديو واحد كيعطيك المتعة، أما دابا خاصك 10 الفيديوهات مختلفة باش تحس بنفس الإحساس. علاش؟ حيت بكل بساطة دماغك ولا أقل حساسية للدوبامين. هنا كيبان المشكل، كيولي الكتاب ممل، وفيديو توعوي طويل ثقيل، أو جلسة تأمل هادئة صعيبة، إلا ما بغيتش نقول مستحيلة. ماشي حيت هاد الشيء خايب، ولكن حيت دماغك ما بقاش كيستحمل البطء. ودابا وصلتي لمرحلة إلا ما كانش التحفيز السريع، هادشي كيخليك تحس بالغضب، كذلك الملل بسرعة، الفراغ، وبعدم الراحة. كتولي محتاج للسرعة باش ترتاح. واحد المثال بسيط،
تخيل واحد كان كينعس مع العشرة ديال الليل بدون هاتف، ولا كيبغي يقضي 10 دقائق في الهاتف قبل ما ينعس. مع الوقت هاد المدة بدات كطوال، الشهر الأول، الشهر الثاني، ساعة، ساعتين، في الأخير ما بقاش يقدر ينعس بدون استعمال الهاتف. النقطة الخطيرة، هادشي كامل كيوقع بلا قرار منك وبلا وعي، وما كتفيق حتى ما كتبقاش قادر على التركيز، ما بقيتيش كتستمتع كما قبل، ولكني ما عارفش علاش. حيت العقل ديالك ما كيعارضش التغيير الصغير، ولكن التكرار الصغير كيدير تغيير كبير. المشكل ماشي غير فيك، راه العالم كامل تبدل ولا سريع بزاف، وهاد السرعة ولات مفروضة عليك حتى إلا ما بغيتيش. من بين الأسباب أنه كل شيء ولا فوري. دابا تعودنا على جواب ثواني. على سبيل المثال، شحال هادي باش تلقى معلومة خاصك تمشي للمكتبة، ومن بعد ولا جوجل. ودابا الذكاء الاصطناعي ولا كيجاوبك في الحين دون عناء وبالوضعية اللي انت محتاجها بالضبط. الرسائل ولات لحظية كذلك، وبزاف د الحاجات تغيرات ولات بشكل سريع. هنا العقل ديالك ولا مقتنع أن أي حاجة خاصها تكون دابا، ولكن الحياة الحقيقية ماشي بحال هكا. فالتعلم كياخد وقت، والنجاح كذلك كياخد وقت، والحياة الطبيعية ما مبنياش على السرعة. وفاش الإنسان تدخل حتى في الطبيعة باش يسرع الإنتاج، راكم عارفين الأمراض والسموم اللي ولاو في الأغذية اللي من المفروض راها صحية. كذلك الدواجن، في نظرك السرعة باش كيكبروا دابا صحية أو هي اللي كانت قبل؟ وحتى الأعمار ديالنا راه ولات سريعة. دابا وصلنا للمكان اللي فهمنا فيه الأسباب اللي جعلتنا نوصلوا لهذا الحال، والمهم هو كيفاش الشخص كيعاني من هذا الإدمان يتعافى ويرجع للطبيعة ديالو. فخليني نقولك على سبيل المثال، كنتي مدمن الهاتف وبغيتي تحبسه فجأة، فراه غتفشل. لكن يمكن لك تعتمد قانون التدرج وماشي الصدمة. مثلا قرا 5 دقائق فقط في اليوم ديالك، من بعد شد التليفون، وكل مرة حاول تزيد في المدة الزمنية اللي كتقرا فيها. والهدف، خاص الدماغ يتعلم أن المتعة ممكنة حتى في الحوايج البطيئة. كذلك خاصك تنقص من الحوايج اللي كتعطيك دوبامين سريع، ودير في بالك أي حاجة كتجي بالزربة كتمشي بالزربة. نقص سكرولينج بلا هدف، حاول تشوف فيديوهات توعوية طويلة بدل من فيديوهات قصار بزاف ومواضيع مختلفة كتبدل المود ديالك كل ثانية. ماشي تحيدهم كاملين، ولكن دير وقت محدود، مثلا 30 دقيقة، وحط التليفون على جنب ونوض بلا ما تفكر باش دير شي حاجة كان خاصك ديرها من المهام اليومية ديالك. ثم خاصك تحاول ترجع التركيز بطريقة ذكية. على سبيل المثال، مرة طفي الانترنت وجلس بوحدك، حاول تأمل ولو 10 دقائق في الأول. حاول ترتب الأولويات، حاول تلقى لحياتك حلول. عرف باللي التصفح ديالك ما غيزيدك والو من غير تخدير الدماغ ديالك إلا ما عرفتيش تستغل الهاتف فيما هو مفيد. وما نساوش واحد الحاجة خطيرة بزاف، الناس ولات كتهرب من الملل، ولكن الحقيقة الملل هو بداية التركيز. راه لازم عليك تخلي راسك يمل شوية، ماشي كل مرة تهرب للتليفون. بحال الماكلة والصيام، حيث الإحساس بالجوع كيساعد الجسم أنه يتجدد من خلال الأوتوفاجي، أي الالتهام الذاتي. يمكن لكم تبحثوا في هذا الموضوع في قناة خاصة بالتوعية باش تفهموا أكثر هذه العملية. بالنسبة للموضوع ديالنا، كما الصيام كيصلح الجسم، راه حتى الملل كيعالج الدماغ باش يبقى في الطبيعة ديالو. وباش نربطوا بيناتهم، قليل اللي كيبغي يحس بالجوع وقليل اللي كيبغي يحس بالملل إلا اللي فاهم المنافع ديالهم. ثم أخيرا، حاول مرة في الأسبوع دير ديتوكس صغير، واحد نهار يكون بلا سوشيال ميديا، ولا غير نص نهار في الأول كبداية. وحاول تعمر راسك بالمهام اللي عندك، ولا بكل بساطة حاول تخرج، حاول تستمتع بالطبيعة. وباش يسهل عليك الأمر أكثر، شارك هذا الفيديو مع شي صديق عزيز عليك، وبداو هاد الخرجات ديروه مرة في الأسبوع، لأن الطبيعة أحسن علاج للعين والصحة النفسية للإنسان. ومع المدة أتولي ولو كتخرج بوحدك أتحس بواحد المتعة لا مثيل لها. حاولت نعطيك حلول بسيطة لكن فعالة على المدى البعيد. إلا وصلتي حتى لهنا فثق بيا أنك قادر على التغيير بنسبة كبيرة، لكن أهم نقطة ماشي هي البداية،
بل كيفاش تواظب على هاد الشيء، وكيفاش ترجع راسك للسكة كل ما حسيتي براسك بديتي كترجع للإدمان السرعة. خاصك تكون واعي أنك مازال غطيح في هاد الفخ مرارا وتكرارا، ولكن الوعي كيخلينا كل مرة نبداو من جديد حتى كيولي تخلي على هاد العادة أمر عادي. خلاصة الفيديو هو أنك وليتي محتاج السرعة باش تحس بأي حاجة، والخطير أنه كل ما كتجري ورا المتعة السريعة كتبعد أكثر على الحياة اللي باغيها. ولكن التحكم في الأمر ماشي صعيب، غير وقف وما دير حتى حاجة لتواني. إلا ما قدرتيش راه ماشي انت اللي كتحكم. والمقصود هنايا إدمان ديال السرعة ما غاديش يخليك تاخد واحد الوقت بدون ما دير شي حاجة. إذا أصدقائي ما تنساوش دعم القناة بزر الإعجاب إلى عجبكم الفيديو، كذلك الاشتراك في القناة إلا كنتم مازال ما مشتركينش. أخوكم عز الدين، تحياتي لكم.